في الحساب. ابو عبد الرحمن، عبد الرحمن هدي شوي. قلنا الحساب ولا انت بدك الحساب؟ ممكن واحد عنده حساب وخلص. الله عيفي الحساب، عيفي، هدي شوي معك. عم تركض على شغلات تافهة. يا ابو كراد، هذا الحساب حسابي وهذاك حسابي والدنيا كلها بتشهد انه تمام. اعطيه الله معلش. انا وانا وانا صار لي سنة ونص على ال live، انا وين؟ تمام ابو عبد الله، انت هدي هدي ابو عبدو، بس هدي شوي، انتوا عليكم على الحساب؟ ما بعرف ايش بدها. لا هي بدها ليه عم تطلعي على شغلات تافهة ليش؟ ام عبدو ما بعرف. عنده اولاد يطلع عليهم ام عبدو، اولادهم هو دي مجبور غصب عنه دي. مين عنده يطلع عليهم؟ هون غصب عنه ابو عبدو، انت مجبور. ليش وقت شافني بتركيا طلع عليهم هو؟ بعد عمرك هذا الماضي. انا مجبور ماني مجبور. يخلي لك اولادك. ليش وقت شافني بتركيا هو طلع عليهم؟ يا سيدي كذابه، ما بكبيتك. لا يا سيدي مالي كذابه، وعندي كل الاثباتات، عندي 6 كروته والكروته كلها بتشهد. عبدو عبدو لا تخليني ابرك احكي. لا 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 عبد الرحمن، لا تخليني ابرك احكي، عيفيني شيء. عبد الرحمن عم تسمعيني؟ احكي تفضل، ايش عندك؟ احكي، انا ماني خايفة منك. لا تخليني ابرك، خلص اتركيني بحالي. زلمة مريض مو عمل عملية، اتركيه الله يقوم يعصب يحكي له شي كلمة عيب. ابو عبدو بس صلي على النبي شوي. ابو عبدو صلي على النبي. اللهم صل على النبي. صلوا على سيدنا محمد كلياتكم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا ام عبدو، يا ام عبدو قولي له اشتغل، عيفي له الحساب زي ما بدي يشتغل يطلع. ابو حسين، ابو حسين، موضوع شوف الاولاد ونعصب على الاولاد، هي بدولة فيها قانون. اذا حبوا يتخلصوا من بعض وانتهى الموضوع، القانون القاضي الشرعي هو بيسمح لهذا الشيء. مثل ما هي امهم كمان هو ابوهم. نظام يعني. القاضي بيحدد لها مصروف. علين مرسلين منورة والله. بس نحن هلا موضوعنا قدام العالم والناس اللي عم بتصور والقال والقيل. كلمتين احسن من جريدة وسخة يا مثل الناس. الزلمة لا حكى عليك لا بالخير ولا بعطي، نحن باركين معك. اخيو الصرمايته احسن مني غيره. ايوه بس اسمعي اسمعي، انت احسن منه والله يا مرسلين. والنعم منه. بس بعدوا بعدوا عن بعضكم يومين ثلاثة، انسوا الموضوع. تمام، مو انا احسن منه، مو انا احسن منه، وهيك عم بحكي قدام الناس، بس بده يوجه الناس انه هو منيح. عبد الرحمن بده يوجه الناس انه هو انسان منيح. تمام، مو انت انسان منيح، تفضل استاجر لنا بيت يلا. طيب مو من شوي بتعرفي بجيبي 250 دولار شد اعطيتك؟ وين استاجر لك هيك؟ مو عندك بحلب بالهي؟ شو؟ ابو عبدو انت اطلع اعطيه البيت، اطلع انت. خلي. ايوه انت اطلع، انت اطلع. انا ما بسكن ببيته، لا انا ما بسكن ببيته، خليه يروح يتجوز ويجيب مرته ويبرك فيه، انا ما بسكن ببيته. يلا وقفت. انا بدي بيت غير طابق الخامس، انا عندي اولاد، انا عندي اولاد، يستاجر لي بيت. هي مشكلته انا مع ابو كراد من زمان. بخاف الله وعم بيقول اولادي، بخاف على اولادي. انا من زمان يستاجر لي بيت ويتوكل بمصروفنا واكلنا وشربنا، وانا الله يلعني اذا بفتح live. تمام؟ هلا يا مرسلين منورة يا عمري. تمام؟ انا هلا قاعدة عند العالم. هلا انت وين؟ قاعدة عند العالم انا. طيب هلا انت عم تقولي انه ضرب زي ما ضربك، عم تقولي قدام الناس لا تظلمي للزلمه. والقرآن المصحف هذا ضرب مني. هاد ضرب منك، لا تكذب، عندي بدل يمين على المصحف. احلفي يمين. انت من يوم يومك بتحلف على المصحف كذب. اقسم بالله العظيم ما هو ضرب مني، احلفي يمين على المصحف انه هذا ضرب مني وانا جاهز. من مين الضرب لك؟ من مين؟ اقسم بالله العظيم هذا الضرب ما هو مني. اخ يا بركان، من مين الضرب؟ اقسم بالله العظيم الضرب ما هو مني. عم بيقول للناس انا واخواتي تهجمنا عليه. طيب تمام، انا وقت اخلص حالي ما بدي ادافع عن نفسي كمان؟ عيني عيني عيني، انا لأقول لك كلمتين. انا قالوا له للكذاب حلوف، قام قال له لك يا ربي احلفي احلفي، اسمعي، احلفي انه انا ضاربك، احلفي انه انا ضاربك وانا جاهز للي اياه، انا جاهز للي بدك اياه. وحياة اولادي انك ضربتني وعندي بدال الشاهد 10، ولا تخليني انزل اخلي الناس تشهد. احلفي يمين الضرب على وجهك وعلى ايدك مني وانا جاهز للي بدك اياه. وهي بايدي وافرجيكم، استحي يعني لاورجيكم. لا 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 يا سيدي قسما بالله عم تكذب هالمخلوقه. عبدو هدي. ما عم بكذب. طب خيتا مرحبا عليك ابو حسين، ام عبد الرحمن، كلام كثير ما كويس. هو ضربك انت ضربتيه، شوفي ايش طلبك؟ ايه ضربني وضربته، انا ضربته. ايوه خلص قولي له ضربني ضربتك، سبني وسبيتك قدام الناس. هذا اللي عم طلع قال انا عاتبته ووجبته، دخلته بالخير طلعوا بالخير، بعدوا عن بعض. انتهى الموضوع. خلص لا يقرب صوبي ولا يحكي علي ولا يجيب سيرتي. تمام. وانا ما بدي شيء منه، خلص انا تنازلت لك عن مقدمي ومؤخري وخربت حياتي بسببك، الله يخرب حياتك. مثل ما خربت حياتي وحياة اولادي. لك اكلت صار لك انت عم تقولي لي طلقني، شو صار لك عم تقولي لي طلقني؟ الناس نصحتني منك وقالت لي يا ام عبدو بلا ما ترجعي له، بكبك مرة بكبك. جاتا انت ورا حكي، من ورا حكي الخلق بهدلتي حالك انت. طب زلمك شي يا ام عبدو؟ لا ما من ورا شو السبب؟ طب شو السبب؟ خلي تحكي الشباب، خليني احكي الشباب، خلي تحكي الشباب. انا بعرف، هدي شوي يا ام عبدو، يا ام عبدو. طب شو السبب؟ تاخذ كل شيء مني، تمام؟ انا اخذت كل شيء منك؟ ما بتكفني بتاخذ كل شيء مني، انت كبيتني بالشارع هاي للمرة الثانية، انت لو انسان بتخاف الله عيني عيني لا تبركي تستعطفي الناس، لا تبركي تستعطفي الناس. بالشارع الي ولاولادي مرة ثانية. لا تبركي تستعطفي الناس. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، ما حاحكي. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. يا جماعة هو ما عمل شيء، تمام؟ حسبي الله ونعم الوكيل. عبد الرحمن، عبد الرحمن، عبد الرحمن ضل هيك. الو الو الو. هيك اولادك قاعدين هلا بجيبهم بشهدهم عليك، فاهمان؟ لا لا، لانه هن بيعرفوا ايش سويت فيني انت. طيب لا امرك الله ايش طلبك؟ لك عم تكذبني. طيب ايش بدها ايش بدها ايش بدها ايش بدها؟ عبد الرحمن خلينا نحكي. ايش طلبك؟ عبد الرحمن ايش طلبك؟ ايش طلبك؟ هدي شوي، ايش طلبك؟ انا كمان تطلع له يحكي عليكي. خليه يعطيني اياه وانا اعيش حياتي. ايش بدك؟ عيني عيني اخذي مقدمك، اخذتيه اخذتيه. الله يا عبد الرحمن. ما اخذت. هدي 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 هدي. اخذته، قال لكم شلون؟ قال لكم شلون اخذته؟ اخذته، احذروا شلون؟ اخذته. قال لي بدال المقدم والمؤخر اولادك، بدك اياهم خذيهم. لا لا، هي عم تقول لي طلقني، هي عم تقول لي طلقني، ما بدي شيء منك. لا ما قلت لك طلقني، لا تكذب. هيتو هلا انت زلمة عشقان، لو مالك عشقان حبيبي يا انت ايش.